وينك صاحبي؟ سلام. بس عليه؟ الحمد لله. وينك صاحبي غيبت نلوجوا عليك. والله لا نجم، والله ظروف تحكم خويا. والله الولاد توحشوك وتوحشنا قعدتك، ما عادش فما ريحتك في الحومه جنب. كي قول لهم ان شاء الله كي تتحل نرجع نجاهم، واحد ما نجمش والله مخنوق. ما تجيش حتى في وسط الجمعة تعمل قعدة؟ والله لا نجم، والله لا نجم، كي الدور هذه بحسابها بلا بحسابها. باهي خويا ربي معاك. باهي سيس روح. شي طيب. زعما شبيه ياسين ولا حقرنا جم؟ زعما لاباس عليه؟ ان شاء الله المنى خير وكها وبرا تمشي الولاد تو. الولاد شنو نعملوا لهنا؟ مشيت القهوة ما لقيتكمش. ماشي ماشي يعني رابعة، هاي ماشي ماشي طرح زوجتي، ماشي من الدربعة يمشي. كملوا طرح هذاك. ماشي يعني تخلي. ياسين ياسين ما عادش يمشي ولا القهوة. قبلت وانا توا في الحوم. قلت له شبيك صاحبي ما عادش تجي الولاد توحشوك. يا اخي ما سمعتش. شنو صار؟ سلف قرض هكا وحل فيك. جو ربي. يا محلاها فيه يستاهل. عليه يا اخي تسحلى فيها للراجل. هدي مشيت للخدمة بو ما حبش يقبلني. والله خويا حرام عليك تستحلى فيه الراجل، كان يخلص عليك وكل توا تجي تنكر. شي يهمك تو انت يا راجل؟ شنو شي يهمك؟ الطفل كان باهي معانا و هاي برا برا يا راجل برا. هاي برا برا قوم برا. برا امشي. مريقل صاحبي هاك ضربت توا. برا برا. عطاني نتفاهموا فيها. لا يحرم عليك ان شاء الله والله. يستاهل. يصبب ياسين. صبب ياسين هذاك يستاهل. ربي يهديه. يروح هو ياسين. لا جا فسد لنا القهوة. برا برا خلينا نعاودوا الولاد، ما صار شيء، ياي ما صار شيء. الو. ياسين. اسمعني وخا يعني قدام باب نستنى فيك، اخرج. باهي باهي. باهي هاني جاي، هاني جاي خلينا بعد. ياسين سامحني صاحبي والله نسيت، اما البركة فيك. توا البركة فيك. بابا قريب يعمل 40 تجي توا البركة فيك. والله ما في بالي صاحبي. ما في بالك؟ شاوك اسكندر وغسان وياسين جاوني خواتي هذوكم على خاطر في بالي بيك انت اقرب واحد، طلعت انت يا اخي بواحد. والله يا صاحبي سمعت من عند الولاد انا ياسين، تعرفني انا طفل عاقل ونذيب راه ديما نجيب. تعرف شو يقولوا؟ يقولوا تعرف الرجال وقت الشدة، وانا وقت الشدة ما لقيتكش برا على روحك ما عادش تدور بيا. يا ياسين والله ما عادش تدور بيا. بابا علاش الزح، علاش هكا مشيت وخليتني؟ علاش لا صحاب لا حد، ما لقيت حد، علاش هكا علاش؟ يا ربي علاش الزح، ما لقيت حد معايا، لقيت روحي وحدي يا بابا، علاش يا بابا يا بابا؟ ربي يسامحك والله، ربي يسامحك يا بابا. شنو نكلموا ياسين؟ كان نجيب قضية وين؟ الحوم خلي يجي ياسين، خلي يكلمه، خلي يسمع. حاسك بيه انت؟ مريض. ياسين وينك ساعة؟ انا وزرقة والتس في بلاصة العهد، عيشة بحذاهم. لو زرقة حشو بيه. باهي يا بوا. او جيه. او جيه ياسين. واهلا بالولاد، شنو الولاد جاوبين؟ الحمد لله. وين؟ في داكشي تاع والله جملة صح. كتاب مش تبيع في 10 15. لا باهي حكيت ربع ساعة نشوف شوف احوالك انت دايرين بك الكل ورشة. باهي باهي ربع ساعة. باهي 13 ياسين. خاطر الولاد عندهم وانا عندي، ناقصنا كان مريقل. هاي يا روجتي وين؟ ابقى غاد ابقى غاد، يعني جايك حاجتي بيك وخاي. باهي هاي دراج نكون بحذاك. رشدي وخالي ça va جوك؟ الحمد لله مبروك يا صاحبي، ماخذ خاطرك مني على الاخر والله. ما قلت لك سامحني وكلمتك. مش باز عملتها برجولية سي، شنو ودزني انا جيت نعزي فيك وانت تعمل لي حكاية يا صاحبي، ما يجيش والله. حتى انا خويا انت ما جيتنيش تغششت على خاطر انت حاسبك كي خويا. انا تعرفني قلت لك ما في باليش وخديت خاطري منك على الاخر والله. باهي وخاي سامحني. سماح سماح، تو شنو حاجتك؟ برجولية ما تخيبنيش، حاجتي ب 15000. والله ما عندي وراس خويا، والله الفلوس جملة ما دخلت دينار ما جا مش تحت جيبي تو والله. عليه شكل ولد مريض وخاي، والله جيت قال لي كنت ما عندي حد مختار. والله انا ما عندي، برا شوف الاولاد هاكم الاخرين ولاد الحومه، انا والله ما عندي جملة. تعرفني يا سي مخنوق على الاخر، مش تقول راهو خاطر متغش عليك على الفاز ما نحبش نعطيك فلوس. باهي مريق البان عاوره راه طويلة. والله ليه يا ياسين وراس خويا. برا سيس روحك. سيس روحك. قالوا نعطيه فلوس ماشي، قالوا يكذب عليا، قالوا ماشي لهم والله ماشي باش يصرفهم الفلوس في بلاصة برا، قالوا نعطيه يحب يركب على ذاريان، والله لا عاد نعطيه حتى فرنك مع جدول بيه. برا خويا خليك نمشي بحذا الولاد. حتى 5000 ولا شيء، هاي تخافش عليك. برا برا الولاد. يا سيدي. الرجال خايب، شبي حالتك هكاك؟ شنو؟ شبي حالتك هكاك؟ لا كنت مع الرجال صح. ريت عليه ما نحبش نعطيك الفلوس انا. انت ما تحبش تحسودي، انت تحسودي. تمشي سيس روحك شتيه. قلت لك امي مريضه ما عاونتنيش، عاونتني الرجال جبرت. تمشي بها للمضر انت. انا مضر. اما من بعد خويا تنشوف في اخر الفيديو شكون الباهي. برا انت توا على روحك سيس روحك. امريكا الباي. يوسف علق صاحبي، قالوا لي الاولاد او جا يوسف. لاباس شنو خويا؟ وينك يا خويا؟ قالوا لي راهو يوسف جا، والله كنت جايك تو. قالوا لي راهو مشيت البارح، مشيت لدار ياسين ما لقيتوش في الدار. في بالك شبيه شنو صار له؟ مسكين موبوط توفى، اما تنرفزت عليه في حاجة اخرى. اكبر شبيه خويا همل ولا يتبع فك الاولاد حومتنا صغار، ياسين واسكندر وجماعه. اي ولا يشرب معاهم ودخل في غيبوبة طفل. كل يوم نقابل فيه، كل يوم نقابل فيه يقولوا ياسين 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 ياسين، يعمل لي ليه وبر نمشي ما عادش تحكي معايا جملة. لا حول ولا قوة الا بالله. والله يا يوسف وينه هو تو؟ والله ما نعرف عليه، قاعد راهو معاهم تو فك جبلك تحب نطلع شوفه بعد عليه خويا. انا قاعد رايد هو راهو ما حبش يفكك. امينها طلع مش نقول له في الاخر خلي نقابله وتو تشوفوا كيفاش تيتوب. وانت قاعد يا جماعة هذه ماكش مروح انت؟ لا مازلت انا. تو تشوف تنقول له message شباب ما يدوم في الواد كان حجر وكهو، وتو تشوف قول قالها رشدي. والله برا نمشيو نعملوا قهوة. هاي صح هاي صح نمشيو القهوة بعد اليوم. هاي والمقلق جاب تاع الولاد. سامحنا على الغشاش. سماح سماح تغشش. سماح. وينكم الولاد؟ شنو حوالكم؟ بس عليكم؟ والله الرجولية فاطمة والله. ابوه توفى الله يرحمه. هاكا شيخ معانا موت وصار. وكان قراي هو صحيح قبل. قراي ما يحبش يورينا في الدبارات. خلينا نعلموه على الاقل. اي خويا خليه العاقل هو ودي العاقل يا ودي، خليه نحبه يولي خامس، نحبه نولي عاد عاقل لك الدرجة هذيك. فكر كي كان يقرا معانا كيفاش في الدبارات. صحيح يا الولاد شو متوفيه والله. انا شفت انا اللي في مخي نحب نوصل، انا نحب نرده ومصر مشي يشد الحبس. معليه صح، نحن ما تشمتناش فيه، عملنا معاه الباهي ولا غالب هو. والله يا خويا برجله انا خويا خاطركم طلع مش راجل راهو من الصبح. من الاخر اما خويا راهو انا باش نقول لكم راهو كان تبعوا كي عادي راهو طفل يموت يدخل الحبس. يموت ولا دبر، انا نحبه نحبه يا يموت يا يدخل الحبس حاجة معليش. على الاعمال اللي كان يعمل فيها. سمعت عاقل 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 ولد ماما وبابا راه. والله انا ما نجمش كلام. خليه يولي راجل، خليه يشد الحبس، خليه يتضرب. كان لزمته وقتها نمشي نسكر بالدم ونضربه في يديه. نعمل له عمارة تقعد وحدته كام. رجولية الولاد ما يجيش والله. لا ما يجيش. يجي ولا ما يجيش؟ خليه كان باش تبعني ما كانش صاحبي بار. قوم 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 قوم. بار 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 نمشي. بار ولد شيخ دي بار دي بار. عاود له. بار عاود. ما عاودتلوش. ما عاودتلوش. ما يعرفونيش انا، هاك بشوف يا ياسين حقيقتك. يا يوسف يا يوسف في شي يجري، اسمعني يجي نشوف فيه ياسين على وضعه. وين شبيك؟ هيا صاحبي نشوف فيكو على وضعه، وص كيما وصيتك. ها ياسين يوسف خايف صباح خايف. وينك الخوف؟ لاباس صاحبي والله توحشتك، والله توحشتك، والله ليك وحشة، والله وينك لبس عليك صاحبي، والله سمعت عليك حاجات يا خويا. واه ياسين اقعد اقعد اقعد. يجي يقعد على راحته. شنو جايبه يا جماعة؟ يسيبه خليه يقعد عنده ما يحكي لك زاد هو. اسمعني يحكي لك يا اخي بعبيد ربي هذاك. باهي اسمعني توا، اسمعني شوف انا توا حالتك برجولية خليتك لاباس يا خويا، عاقل تقرا على روحك، جوك مريقل. هذا كله صار في جمعه يا معلم، خليتك تقرا على روحك يا خويا. مريقل والله مريقل، اموري واضحة مع الولاد ديما خويا ندورو. الولاد هذوكم اللي تبع فيهم هذوكم اخواتي، هذوكم لقيتهم وانت ما اخواتك. انا قلت لك ما يدوم في الواد في الحاجة كان حجر، وهو باش نسمعك حاجة مزيانه برشا وقول لي اخواتك ولا صحابك. اسمع وشوف انا مشيت قعدت بحذاهم قبيلة في جنينة وسجلت. قراي ما يحبش يورينا في الدبارات، خلينا نعلموه على الاقل. اي خويا خليه العاقل، هو راه يا ودي العاقل، يا ودي خليه، نحبوا يولي خامس، نحبوا نولي هذا عاقل لك الدرجة هذيك. نزيدك ولا يزيد؟ والله اليوم رجال والله. ليه انا شقلت لك ما يدوم كان في الواد كان حجر. هذا صاحبك اخزر شو عمل يعني انت على خاطرك انت، وانت تحكي له بالخاطر. سامحني سماح عادي وخيين عادي. وشوف انا تو مش جيت لهنا باش معناتها باش جيت لهنا باش نصفي الامور، خاطر ريتك في ازمة صاحبي ما لا يرثى لها. شوف بوك قبل ما يموت الله يرحمه، الله يرحمه، قول الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحمه. كان بابا بوك خلي له شركة باسمه، كاتب باسمه هو، كاتب باسمه هو، فهمتني ولا؟ تسمع فيا ولا؟ اسمعني مليح. شفت بوك ما هو لو فلس لحد شيء، ما هو كان مريض بال cancer، فهمتني ولا؟ هو بركة ما حبش يحيركم، هذاك علاش والله ما هو جو مريقل. شركة تخدم على لاباس عليها امورها مريقله، باش نرجعك غادي تخدم في الشركة على روحك وتفيق على وضعك وتسيب عليك من خلطك وتسيب عليك يا خويا. اني قلت لك صح، اني قلت لك ما هو كله كذب، والله ما هو كله كذب، غير هو ما حبش يحيرك، فهمتني صاحبي؟ ربي يرحمك يا بابا، ربي يرحمك. هكا هو والله، غير هو ما حبش يحيرك، راهو ما يسالش، ما يسالش. ثاني عني يا نرجع لايامات الصغر، نمشيو نرجعوا لايامات الصغر وصاحبي وبرخدم على روحك وسايب عليك من الخلط وفك عليك، راك كنت عاقل. ما في الواد كان حجره يا هكا هو كيما قال لك. والله انتم اخواتي الصحاح والله، والله. هاي نمشيو.